مستني دوري في البنك وراجل كبير في السن بيقول للموظف يعني ايه فايده؟ انا حوشت فلوسي سنين ومش فاهم هما بياخدوا مني ايه وبيدوني ايه. ووقتها بدات افكر كم واحد فينا بياخد قرارات ماليه من غير ما يفهم ابسط مصطلح بيأثر على كل جنيه في جيبك. اهلا بيكم، انا عز الغريب ودي حلقات ايكونومكس 101. الفايده ببساطه هي السعر اللي انت بتدفعه مقابل استخدام الفلوس. لو انت مستلف، الفايده هي تكلفه الفلوس اللي انت استلفتها. ولو انت حاطط فلوسك في البنك مثلا، الفايده هي العائد اللي البنك بيديهولك مقابل استخدام فلوسك. الفايده بتتحكم في البنوك المركزيه زي البنك المركزي المصري، ولما البنك المركزي بيرفع سعر الفايده بيكون هدفه انه يقلل التضخم، يعني يقلل الناس اللي بتصرف فلوس كتير، فالاسعار بتهدى شويه. ولو نزلت الفايده بيكون عايز يشجع الاستثمار، الناس تستلف، تفتح مشاريع، تشتري شقه، العربيات بتمشي والسوق بيتحرك. يعني الفايده زي الدواء، بتظبط حراره الاقتصاد، زي الجرعه لازم تكون مظبوطه. لو فهمت الفايده كويس تقدر تاخد قرارات ماليه ذكيه، سواء عايز تحوش او تشتري او حتى تستثمر. الفيديو الجاي هحكي لك عن الهوت ماني وليه احيانا المستثمرين بيخرجوا من السوق زي الزئبق كده اول ما الفايده تتغير. تابعني لو حسيت ان معنى الفايده كان لغز بالنسبه لك واتحل.